السلام عليكم. فيديو اليوم رح احكي فيه عن جيش التحرير العالمي. رح نعرفه ونحكي عنه شوي عن قصته ونجاوب على بعض الأسئلة تاعت الناس إذا كان هذا الجيش عربي أو هو جيش مسلم. ولنجاوب على هيدي الأسئلة بدي فيق المحقق كونان اللي نايم جوات كل واحد فيكن. إذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وخلينا نبلش. بداية تعريف على السريع شو هو جيش التحرير العالمي. هذا الحكي مقتبس من الشركة الرسمية والحكي بين قوسين. جيش التحرير العالمي هو منظمة وليست دولة، أنشئت في القرن العشرين، وهي منظمة غير مركزية، يعني القرار فيها ما بياخده شخص واحد. تتضمن مجموعات مختلفة مثل حركات العصيان، الإرهابيين، مقاتلي الحرية، عصابات وخلايا نائمة، والعديد من الناس اللي بيدعموا قضيتهم. هلأ بدنا ننتقل على مكان وجودهم. منظمة التحرير العالمية ممتدة على كافة دول العالم، خاصة دول العالم الثالث. وهون لما نقول دول العالم الثالث نقصد فيها الدول يلي هي منا متحالفة لا مع الناتو والولايات المتحدة ولا مع منظمة شنغهاي حاليا أو حلف وارسو سابقا. الدول الأكثر شي منتشرة فيها هي دول الشرق الأوسط وآسيا الوسطى. المركز الرئيسي للعمليات لجيش التحرير العالمي كان بمنطقة اسمها أكمولا بكازاخستان، وهيدي منطقة حقيقية. سنة 2013 هيدي الدول كانت الأكثر شي منخرطة فيها ومنظمة فيها جيش التحرير العالمي. الدول هي إيران، العراق، كازاخستان، ألدستان. ألدستان هي عبارة عن دولة خرافية مش حقيقية، هي عبارة عن اتحاد بين دولة كرغيزستان ودولة طاجكستان، وتناتهم هو بآسيا الوسطى. دولة تركيا، اليمن، الصومال، وأجزاء عديدة من الصين، ألمانيا، روسيا وغيرها. طبعا هذا الشيء رح ياخدنا لنجاوب على أول سؤال: هل جيش التحرير العالمي هو جيش عربي؟ الجواب هو لا. جيش التحرير العالمي هو منظمة عابرة للإثنيات والقوميات. طبعا إذا بتلاحظوا أنا وعم أقول الدول، عم عدد الدول، معظم هذه الدول هي دول غير عربية، مش هيك؟ يعني عم نحكي إيران، تركيا، دول آسيا الوسطى. طبعا هي كلها قوميات إيرانية، تركية، تتارية، عم نحكي عن كمان بنفس الوقت روسيا. يعني هي منظمة عابرة للإثنيات وليست منظمة عربية. معناها أي شخص بتشوفوه عم بقول عن جيش التحرير العالمي هو جيش عربي، صلحوا له غلطه، قولوا له لا، إنه جيش التحرير العالمي هو ما مش جيش عربي. فهذا الشيء فيكم تصلحوا فيه للأشخاص اللي بيقولوا إنه عرب، لأنه بشوف كتير أخطاء على اليوتيوب وعلى الويب سايتات يعني أو على البوستات إنه جيش التحرير العالمي هو جيش عربي. بعد ما عرفنا جواب السؤال الأول بدنا ننتقل على العقيدة تاعت منظمة جيش التحرير العالمي. هلأ الحكي مقتبس بين قوسين كمان من المصادر الرسمية تاعت اللعبة. العقيدة هي ما معروف بالضبط ومنا واضحة، ولكن الواضح إنها عقيدة شعبوية عدائية دينية زائفة مضادة للإمبريالية العالمية. بكل بساطة جيش التحرير العالمي هو ضد أي شي دخيل على المجتمعات تاعيته، وخاصة من القوى العظمى مثل الصين والولايات المتحدة الأمريكية. وبالرغم من أنه جيش التحرير العالمي عم بيقتل المدنيين، كان خاصة إذا لاعبين اللعبة تاعيت جنرالز تعرفوا أنه بالمهمة الثانية الجيش التحرير العالمي بيكون عم بيقاتل المدنيين لياخد التموين يلي بيجي من منظمة الأمم المتحدة. شاك هذا الشي صار بكازاخستان. بالرغم من هذا الشي بعض الناس ما تزال متمسكة بالمنظمة وأهدافها ومصداقيتها. هذا الشي رح ياخدنا للسؤال الثاني: هل جيش التحرير العالمي هي منظمة مسلمة؟ والجواب هو غير معروف ضمن مصادر اللعبة، ولكن كل شي رح تسمعه من هلا ورايح هو تحليل شخصي بناء على المعطيات الموجودة قدامي وعلى بعض التحليلات يلي أنا اضطريت إني أفوت على الفايلات تاعت اللعبة لأكتشفها. بداية الدول كلها يلي انذكرت باللعبة إنه جيش التحرير العالمي منخرط فيها أو متغلغل فيها هي بالفعل دول مسلمة بالواقع الحالي، مش هيك؟ وإذا بدنا نعتبر إنه هذا العالم خرافي، بس نفس الوقت ما بدنا ننسى إنه حوالي 80% من اللعبة واقعية وهي أحداث ممكن تصير، وحوالي 40% من المعارك اللي حصلت باللعبة هي معارك حقيقية بالفعل، مثل معركة بغداد،
الصومال، سواحل الصومال بالمعركة تاعت القراصنة، معارك شرقي تركستان بالصين مع أقلية الأيغور المسلمة. طبعا هي كلياتها معارك حقيقية، بس ضمن اللعبة ما في شي واقعي لحديت هلا، ما في شي بدل انهم مسلمين. رح نعتبر هذا الكلام كلياته اللي قلناه قبل مش صحيح، ورح نفوت على الفايلات تاعت اللعبة لنكتشف ونفهم أكتر الموضوع. إذا بتلاحظوا بالبنايات جيش التحرير العالمي كلياتها بتشبه الجوامع والمساجد، مش هيك؟ كلياتها عندها قبات، طبعا باستثناء المبنى تاع المبنى يعني المصنع اللي بيطلع دبابات، هو المبنى الوحيد اللي ما فيه قبة. رح نعتبر بنفس الوقت انه العالم ما يزال هو خرافي وما في دين. بس انه نبحبش اكتر بالفايلات تاعت اللعبة حنلاقي مبنى اسمه الكاتدرائية المشرقية، الإيسترن كاتيدرال. الكاتدرائية هي عبارة عن كنيسة، مش كنيسة يعني، هي عبارة عن شي مثل الكنيسة مثل الدير بس بشكل أكبر. منلاقيه أكتر شي بالمناطق أو بالديانات الأرثوذكسية والكاثوليكية، قليل ما نلاقيه مع البروتستانت. فهذا الشي بيعني انه الدين موجود باللعبة، مش هيك؟ طالما في المسيحية يعني لازم يكون في مسلمين. هذا واحد. اثنين، رح نكفي نبحبش بفايلات اللعبة نكتشف مبنى اسمه تاون هول بمنطقة كازاخستان. في كذا تاون هول معناتها مبنى بلدية عنا بالعربي، بس هو بالدول الغربية أي مبنى يعني بيكون تابع لمدينة، لقرية، لضيعة، قد ما كانت صغيرة وقد ما كانت كبيرة، هو المسؤول انك تخلص كل الخدمات اللي لازم تعملها بهذا المبنى. المبنى اللي اسمه تاون هول 1 او تاون هول 2 هو عبارة عن نفس التكستشر تاعت الكاتدرائية الموجودة، عاملينها تاون هول يعني مبنى بلدية للخدمات تاعت الناس. يعني هذا الشي بيعني انه مبنى البلدية هو نفسه الكاتدرائية. بنفس الوقت مبنى البلدية الثاني هو عبارة عن مسجد. طبعا هذا المبنى اللي بتشوفوه باللعبة بمعظم المهمات وبمعظم الخرائط هو عبارة عن يعني ما بده ذكاء، مش هيك؟ مسجد عنده 4 منارات و3 قبب، وهو كتير منظره قريب من المسجد الأزرق بإسطنبول إذا منلاحظ شوي، مندقق شوي ومنحلل. ففعليا إذا في مبنى للبلدية هو مسجد، ومبنى للبلدية هو كنيسة، وفي مبنى اسمه كنيسة هو ذاته مبنى البلدية، فمعادلة حسابية بسيطة حنعرف إنه كان المفروض يكون في مسجد باللعبة ويسموه مسجد، ولكن أنا رأيي الشخصي إنه انحذف كرمال ما يطلع الصوت عليهم. وهيك بنكون وصلنا للجواب تاع السؤال الثاني، وهو هل جيش التحرير العالمي معروف شو دينه؟ فعليا لا، جيش التحرير العالمي مش معروف شو دينه، يعني هو فيج ما معروف، ولكن تحليلاتنا الشخصية بتقول نعم هو جيش مسلم، على الأقل نحن تحليلاتنا يعني. تقريبا هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. أنا ما هدفي كرهكم باللعبة ولا إنه يعني أعاديكم فيها. أنا كل فكرتي إني جاوب على بعض الأسئلة اللي بشوفها كتير يعني بشكل كتير كبير من عرب على اليوتيوب وعلى الفيسبوك وعلى كل الجروبات. يعني دايما بيسألوا هل هو جيش التحرير العالمي عربي، هل هو مسلم، وهيك أنا يعني حبيت جاوب على هيدي الأسئلة. هذا الفيديو حيكون له تكملة إن شاء الله، مش نفسه هو ذاته، ولكن حنحكي عن العالم، اللور، عالم المعرفة تاع لعبة الجنرالز بتفاصيلها، يعني حنقلكم عن كل المعلومات اللي انتو حابين تعرفوها إن شاء الله. هذا كان كل شي. إذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب. كان معكم حسام من قناة كرياتيف العربي. شكرا كتير لوجودكم هون، إن شاء الله بشوفكم فيديو جديد مرة الجاي. سلام.